بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بإنزال الكتاب على النبي الأمين، وفضلنا بتوالي نعمه وترادف أفضاله على كثير من العالمين، وبعث رسوله المصطفى الذي أيدنا بالهداية إلى دعائم الدين المتين، ودعانا إلى العلم والحكمة بعدما كنا من قبل لفي ضلال مبين. لك الحمد يا ربنا أبلغ الحمد وأكمله، وأزكى الثناء وأشمله. لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، وأنت سبحانك غني عن العالمين. اللهم صل وسلم وبارك صلوات زاكية وتسليمات عالية وبركات دائمة على النبي الأمي الذي آتيته علم الأولين والآخرين، وأتممت به النعمة وأكملت به الدين، وجعلته سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه النصحاء والأمناء الهداة المكرمين المهديين الراشدين، الذين رفعوا رايات الإسلام ومنار السنة بسلج اليقين وبلج الجبين. وعلى جميع العلماء الربانيين الذين حفظوا حريم الشريعة المحمدية عن تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين، خصوصا على الفقهاء والمحدثين الذين نزهوا كلام سيد المرسلين عن زيف المخلطين المدلسين، وأفضحوا وجوه الشك بكشف النقاب عن وجه اليقين بفضل رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. حدثنا الشيخ الأجل المفتي محمد أمين البالنفوري حفظكم الله ورعاكم في الدارين، قال: حدثنا المفتي الأعظم فقيه الأمة محمود حسن الكنكوهي قال: حدثنا شيخ الإسلام والمسلمين حسين أحمد المدني قال: حدثنا شيخ الهند محمود حسن الدوبندي قال: حدثنا الإمام الرباني حجة الإسلام محمد قاسم النانوتوي قال: أخبرنا الشاه عبد الغني بن أبي سعيد المجددي الدهلوي ثم المدني قال: أخبرنا الشيخ أبو سليمان إسحاق بن أفضل الدهلوي ثم المكي قال: أخبرنا الشيخ عبد العزيز بن ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي قال: أخبرنا مسند الهند ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي قال: أخبرنا أبو طاهر محمد بن إبراهيم بن الحسن الكردي الكوراني الشهرزوري ثم المدني قال: أخبرنا والد الشيخ أبو إسحاق شهاب الدين إبراهيم بن الحسن الكردي الكوراني الشهرزوري ثم المدني قال: أخبرنا أبو إسحاق صفي الدين أحمد بن محمد بن يونس الدجاني القشاشي المالكي ثم الشافعي قال: أخبرنا أبو المواهب أحمد بن علي بن عبد القدوس الشنابي المصري ثم المدني قال: أخبرنا شمس الدين محمد بن شهاب الدين أحمد بن حمزة الرملي الأنصاري عن شيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد أبي يحيى الأنصاري قال: قرأت على الشيخ الإمام الهمام الحافظ أبي الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر العسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد بن عبد الواحد التنوقي البعلي الشامي ثم القاهري عن أبي العباس أحمد بن علي بن أبي طالب المقرني ثم الصالحي عن أبي علي السراج الحسين بن المبارك الزبيدي ثم البغدادي الحنفي عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب السجري الهروي عن الشيخ أبي الحسين عبد الرحمن بن محمد بن مظفر الداودي البوسنجي
عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح بن بشر الفربري عن الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. نفعنا الله تعالى بعلومكم وعلوم هؤلاء العلماء الربانيين آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب قول الله: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس والعدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.